TV حاضرين، ساهموا بالمساعدة لتسيير العمل بالمياه، بالصحة، بالتربية، بالطاقة. يسرنا حضوركم هون بكوباني. نتمنى لكم. بس جيش الدولة يحاصر مدينة من ضمن الدولة رغم وجود الاتفاقيات ووجود تفاهمات معينة حول آلية دمج أو ما إلى ذلك، لكن هي حالة غير سوية بكل أسف. أنتم وصولكم لعندنا مريتوا بعدة حواجز. كل التحية لكم. وفي أمر غير سوي يعني. وبالتالي حضورنا.